السلام عليكم الخوت، رمضان مبارك كريم، العواشر اخوتي مبروكه، تقبل الله صيامكم. اليوم اخوتي الجمعة 7 من مارس، اليوم اخوتي الجمعة 7 من مارس، اليوم 6 ايام في رمضان، 6 من رمضان. نشارك اخوتي معكم واحد الجولة. اش غنقول لكم اخوتي، جيت غير سولت الجاره ديالنا مسكينه امي ناجيه على واحد l'IRM في هاد ال clinique ديال باب منصور، وقلت اخوتي ندير لكم واحد الجولة. غادي نوريكم العقبة، الطريق هذه اللي كتدي الاكدال والقصبه، وغادي ندخل على جنان بن حليمة، وغادي ندخلوا شوية حتى لجهة ساري الصواني، وغنشارك معاكم. وهي البيكا هي مازال كتقاصي معاه، الفاضل راه كيعمل المجهود. انا راه حدا قصر العراقي على اليمين ديالنا كما كتشوفوا هنا امامنا، هنايا فوق شوية قصر العراقي ديال العقبة اخوتي. كما كتشوفوا الطريق اللي كتدي للقصبه اكدال، وعلى اليسار ديالنا كتدي خلاص جنان بن حليمة الزيتون. نتمنى اخوتي تبارطاجاو معنا، والحمد لله اخوتي راه البارح طاحت امطار الخير، طاحت الشتيوه، جو جميل في مكناس الحمد لله. نتمنى تبارطاجاو معنا فضلا وليس امرا. وعواشركم مبروك، وعواشركم مباركة، وتقبل الله صيامكم. واللي عنده اخوتي الصحة ديالو يحمد عليها الله. في الحقيقة اخوتي راه الصحيحة، راه ربي تيعطينا الصحة رزق، والله العظيم اخوتي راه الصحة راه كنز. والله يشافي اخوتي مرضى المسلمين. بقاو معنا وما تمشيو. اذا الخوت كما كتشوفوا الطريق اخوتي اللي كتطلع كما قلت لكم الاكدال والقصبه. هادي اخوتي على رجليا دابا تنوريكم غير بشوية علينا وحده وحده. نتمنى اخوتي تشجعوا خوكم بدر وتبارطاجوا معنا فضلا وليس امرا. مكناس يا مكناس. هذا قصر العراقي، معروف قصر العراقي في مكناس. الله الوطن الملك. قصر العراقي. نمشيو دابا اخوتي بالبيسكلات نشاركو معاكم الجولة ديالنا. اذا الخوت خوكم بدر غادي بالبيسكلات. الحمد لله اخوتي امطار الخير كما قلت لكم طاحت البارح والبارح، وكاين الغيام، الله يروينا بشي شتيوه. اذا اخوتي غادي نلقى هنايا امامي هنايا ال rond-point، غادي نمشي على اليسار ديالي باش غنوريكم الطلعة اللي الطريق هذه اللي كتدي الزيتون، وغادي ندخل لجنان بن حليمة وغادي نشارك معاكم. غادي ندخل لجنان بن حليمة، وتحياتي لواحد المتابع ديالي من البرج خويا عبد الغفور اللي طلب مني قال لي صور لنا. جنان بن حليمة وساريج الصواني. والحمد لله اخوتي، شهر رمضان الكريم والله الا دخل بالخير ودخل بالشتاء وبالامطار الخير، والله يخلي البلاد ديالنا دائما الفوق الفوق. الله الوطن الملك. كما كتشوفوا الجو اخوتي كاين الغيام. هذا هو ال rond-point، خلاص ال rond-point اللي كيدي لجنان بن حليمة. نتمنى اخوتي تبارطاجيو معنا وتشتركوا معنا في القناة، لان اخوتي كنعمل واحد المجهود على قبلكم. نحدا اخوتي الطريق ونمشي على اليسار ديالي. اذا خوكم بدر فاس ال rond-point. راكم عارفين اخوتي كنحضي مع الطريق صعيبة شوية والسيارات كيمشيو بسرعة، كاين اللي كيمشي بسرعة، كاين اللي كيحترم، كاين اللي ما كيحترمش. غادي نمشيو وحده وحده وبشويه علينا. كاين هنايا على اليسار واحد النادي ديال الفروسية. كاين اخوتي شي اماكن، راه واخا انا ولد مكناس راه كاين شي اماكن اللي ما عارفهاش مزيان، وكاين شي اماكن اللي كنسول. الانسان دائما يسول وحده وحده وبشويه بشوية. اذا غنمشي على اليمين ديالي. نمشي على اليمين ديالي، غنزيد للقدام، عفوا غنزيد للقدام، نمشي على اليمين ديالي وغنزيد للقدام. الطريقة اخوتي كتدي الزيتون، كتخرج كذلك للمقبره ديال سيدي عياد. كاين شوية البرد عندنا، تحرك البرد في مكناس. البارح كان البرد واليوم كاين البرد شوية. اذا اخوتي دخلت في جنان بن حليمة. جنان بن حليمة كاينه هنا على اليمين، هادي ديال الهندسة. الطريق تبارك الله زينة تبارك الله، منظر هائل هنايا. دعيو اخوتي كذلك مع خويا توفيق، خويا توفيق اخوتي اللي خبرونا اخوتي بالتحاليل خرجت له الحمد لله مزيان، مازال غادي يديروا له شي تحاليل اخرى. الله يشافي اخوتي الجميع. جنان بن حليمة اخوتي، شوفوا منظر زوين، الطريق اخوتي ما شاء الله تبارك الله زوين. زوينة هاد الطريق ومفجه سبحان الله العظيم. كاينين هنايا الاكاديميات ديال العسكر بزاف هنايا. اذا اخوتي غادي نخرج في التقاوس اللي كيخرجوا للساريج، ساريج الصواني، قرب المكان اللي فيه المعرض، اللي غادي يكون فيه المعرض الدولي للفلاحه، اللي غادي يكون ان شاء الله على ما سمعت في 22/4. المهم شهر 4 غادي يكون ان شاء الله بعد شهر رمضان الكريم. منظر هائل جدا. السلام عليكم. اذا اخوتي خرجت من التقاوس، نوريكم اخوتي الاستعدادات ديال المعرض الفلاحي. كما كتشوفوا اخوتي راه تيستعدوا، تيوجدوا من دابا للمعرض. هما راه بناو هاد الكياطن ديال المعرض الدولي للفلاحه بمكناس، اللي غيكونوا فيه عديد من الدول، وغتكون فيها اخوتي الضيفه ديالو هي فرنسا. غير بغيت نوريكم اخوتي هاد الشيء هذا. اذا غادي نمشي على ساري الصواني، نمشي اخوتي على سهريج الصواني. اذا اخوتي وليت من هاد الطريق، غادي نمشي نوريكم شوية سهريج الصواني اللي قريب اخوتي يتحل ان شاء الله، اللي تيسميوه من قديم بسهريج اكدال. الاشغال اخوتي راه مازال هنايا، طراكسات هما خدامين، الاشغال اخوتي راه مازال الاشغال هنا. الله ينصر الملك ديالنا، الله يخليه لينا. اصلاحات هنا اخوتي راه تيصاوبوا الطريطوار. السهريج ولا في واحد الحلة رائعة الخوت. اذا اخوتي كما كتشوفوا الساري الصواني راه صاوبوا اخوتي المصابيح، صاوبوا كل شيء، راه صاوبوا واحد الكراسي تما، غادي يكون ان شاء الله في واحد الحلة اللي هي جديدة. وكنتمناو من المواطنين يعني يحافظوا على هذا الشيء ويلتزموا. الانسان يكون عنده واحد النضج اخوتي، يكون عنده واحد النضج كبير. اذا ساري الصواني كما كتشوفوها هو واحد الحلة جديدة اللي قريب ان شاء الله غادي تفتتح. اذا اخوتي نمشيو وغادي نخرج لكم ان شاء الله في ساحة الهديم، نديرو لكم الخاتمة تما ان شاء الله. اذا الخوت هوت اخوتي من الطريق ديال جيت في حاله من جهة السهريج، غادي ندوز على الطريق هادي باش نخرج للهديم وندوز على باب القاري. ونتمنى اخوتي يعجبكم هذا الفيديو وتبارطاجيو معنا. فضلا وليس امرا. كاين اخوتي الريح شوية. ثانوية أبا الهيثم التأهيلية. ثانوية أبا الهيثم التأهيلية. كيصابوا اخوتي هاد الصور هنايا. قوس هنايا. الأسوار اخوتي الإسماعيلية التاريخية. نخرج اخوتي في حبس قارة الضريح ديال مولاي اسماعيل. اذا خرجت اخوتي في سجن قارة، حبس قارة هو. باب فيلالة. نمشيو على اليمين ديالنا. مدرسة فاطمة أم البنين الابتدائية. خرجوا على التقويصه ديال العودة. اسمح لي. ساحة الهديم. باب منصور العلج. اذا الخوت نتمنى اخوتي يعجبكم هذا الفيديو وتشتركوا معنا في القناة، ونكون اخوتي الفيديو يكون عجبكم. تهلاو ليا في راسكم، والسلام عليكم وتقبل الله صيامكم. السلام عليكم.